هكلمكم النهاردة عن الدي تاب فاكسين، وده التطعيم اللي بننصح ان الحوامل تاخده من 27 اسبوع لغاية 36 اسبوع، وبيكون جرعة واحدة فقط وما بتعملش اي اعراض جانبية، بس بيكون مهم جدا للطفل علشان بيقلل الاصابة بالسعال الديكي، وهو اهم واحد. هو بيبقى فيه تيتانوس وفيه السعال الديكي وفي اللي هو الووبين كاف وفي الدفتيريا، في 3 حاجات. ولكن احنا اهم حاجه عندنا السعال الديكي، لانه لما بيصيب الطفل في الاول 3 شهور من عمره لغايه ما ياخد الفاكسين بتاعه، بيؤدي الى دخوله العنايه المركزه، وبيقلل وصول الاكسجين لجسمه، وبيعمل له اعراض جانبيه شديده جدا. دي بتقل تماما لما الام بتاخد التطعيم بتاع الدي تاب فاكسين.